إله إلا الله لا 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 إله إلا الله محمد رسول الله عليه سلام الله اللهم صل وسلم على محمد يا وجل الداعي والآية والمذكور المعاني وأنور الأقوال وجلال سعد رباني المن يسلم نور الأرباب ما لا تدخل متعب النور والأواني وأنور كلام الذي ما يدرك وذكرها إلى كم المكاني اللهم صل وسلم على عبد الذي تتبعنا وروشنا باقي عن المعارف وأقوم بصلاتك الكامل من الإسلام اللهم صل وسلم على الحبيب الذي قد اعظم ببارك من خيرك يا حضور الاسلام صلى الله عليه وعلى اله صلاه تربنا بها اللهم صل وسلم على سيدنا محمد ويا اعوذ بك من العين والمذكور المعاني وأدر الاقوال والمنازل سعد رباني أربعين نور أربعين ما تعدل كل متعدل القرب والأواني وأدر كلام الذي ما تدرك والكلام لا بحبك الموالي اللهم صل وسلم على إلهك الذي من الأمن عروشنا بايك عند وعد وأقوم بسرعتك التام بالإسلام اللهم صل وسلم على إلهك الذي من الأمن ببارك من خيرك يا حضور الاسلام صلى الله عليه وعلى اله صلاه تربنا بها اللهم صل وسلم على محمد ربك ويا اعوذ بالمتعين الحائل المذكور والمعاني وانور الاقوال والمنازل سعد رباني البيت المنور اربعين ما لا كل متعب النور والاواني وانور كلام الذي ما تدري وكلام اللهم صل وسلم على عين حق الذي لا من عروشها قائد عين المعارف وقوم سرادك التام الاسلام اللهم صل وسلم على عين حق الاعظم ببارك من خيرك يا حضور الاسلام صلى الله عليه وعلى اله صلاه تربنا بها اللهم صل وسلم على عين محمد ربك ويا اعوذ بك من الآية المذكور والمعاني وأنور الأقوال والمنازل سعد رباني البيت المنور أربعين ما لا كل متعدل القرب والأواني وأنور كلامي الذي ما تدري وذكرها إلى بحبك المكاني اللهم صل وسلم على إلهك الذي تتبعنا وبشرى قائد عن المعارف وأقوم بصلاتك التام من الإسلام اللهم صل وسلم على الحبيب الذي قد اعظم ببارك من خيرك يا حضور الاسلام صلى الله عليه وعلى اله صلاه تربنا بها اللهم صل وسلم على محمد ربك ويا اعوذ بالمتعدد الآية المذكور والمعاني وأدر الأقوال والمنازل سعد رباني البيت المنور أربعين ما لا كل متعدد النور والأواني وأدر كلام الذي لا تدرك وكلام لا تملك المكاني اللهم صل وسلم على إلهك التي تتبعنا عروشنا بارك عند المعارف وأقوم بسعادتك التام بالإسلام اللهم صل وسلم على إلهك التي تتبعنا ببارك من خيرك يا حضور الاسلام صلى الله عليه وعلى
آله صلاة تعلمنا بليلها اللهم صل وسلم على إمام الرحمن الدنيا وزر بخير الآية والملكوت المعالي وأنورنا وأنورنا من هذه سائر الأكرماني البين سيف الأربعين ولا تنقل متعلق القرب الأماني وأنورنا الذي منعت به والكرائم والمجد المقالي اللهم صل وسلم على إله الذي تدعى من أول بشرى أي اللهم صل وسلم على إله الذي الأعظم بما من بينك يا تدور من السماء صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعلمنا بها اللهم صل وسلم على إمام الرباني والجاه والمتاج والآية المذكور المعالي وأنورنا وأنك وبدر به سائر الرباني البين سيدنا الأربعين ما لا تنقل متعلق من الأول والأواني وأنور كلامي الذي ما أدريك ومن رأيت لم يكن مكاني اللهم صل وسلم على إله الذي تدعى من أول بشرى أي عين وعاد وعطوا بسرك التمام من الصم اللهم صل وسلم على إله الذي الأعظم بما من بينك يا تدور من الصم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعلمنا بها اللهم صل وسلم على إمام الرباني وجاء كل المتعلق بالآية المذكور والمعالي وأنورنا وأنك به سائر الأكرماني البين سيدنا الأربعين ما لا تنقل متعلق المذكور والأواني وأنور كلامي الذي ما أدريك ومن الآية التي المكاني اللهم صل وسلم على إله الذي تدعى من أول بشرى أي عين وعاد وعطوا بسرك التام من الصم اللهم صل وسلم على إله الذي الأعظم بما من بينك يا تدور من الصم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعلمنا بها اللهم صل وسلم على إمام الرباني ويا قوة المتعلق بالآية المذكور المعاني وأنورنا وأنك وبدر به سائر الأكرماني البين سيدنا الأربعين ما لا تنقل متعلق الأمور والأواني وأنور كلامي الذي ما أدريك ومن رأيت بأمكنة المكاني اللهم صل وسلم على إله الذي تدعى من أول بشرى أي عين وعاد وعطوا بسرك التام من الصم اللهم صل وسلم على إله الذي الأعظم بما من بينك يا تدور من الصم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعلمنا بها اللهم صل وسلم على إمام الرباني ويا كل المتعلق بالآية المذكور والمعاني وأنورنا وأنك وبدر به سائر الأكرماني البين سيدنا الأربعين ما لا تنقل متعلق بالأمور والأواني وأنور كلامي الذي ما أدريك ومن رأيت لم يكن مكاني اللهم صل وسلم على إله الذي تدعى من أول بشرى أي عين وعاد وعطوا بسرك التام من الصم اللهم صل وسلم على إله الذي الأعظم بما من بينك يا تدور من الصم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعلمنا بها اللهم صل وسلم على إمام الرحمن ويا قوة المتعلق بالآية المذكور والمعاني وأنورنا وأنك به سائر الأكرماني البين سيدنا الأربعين ما لا تنقل متعلق الأمور والأواني وأنور كلامي الذي ما أدريك ومن رأيت بأمكنة المكاني اللهم صل وسلم على إله الذي تدعى من أول بشرى أي عين وعاد وعطوا بسرك التام من الصم اللهم صل وسلم على إله الأعظم بما من بينك يا تدور من الصم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعلمنا بها اللهم صل وسلم على إمام الرباني ويا قوة المتعلق بالآية المذكور المعاني وأنورنا وأنك به سائر الأكرماني البين سيدنا الأربعين ما لا تنقل متعلق بالأمور والأواني وأنور كلامي الذي ما أدريك ومن رأيت بأمكنة المكاني اللهم صل وسلم على إله الذي تدعى من أول بشرى
يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا علم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أسأل الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أسأل الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والخاتم والخاتم لما سبق ناصر الحق ولا آله وصحبه وسلم على آله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والخاتم لما سبق ناصر الحق ولا آله وصحبه وسلم على آله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والخاتم لما سبق ناصر الحق ولا آله وصحبه وسلم على آله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله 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 لا
illallah, la ilaha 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 illallah,
ilaha illallah, la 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 ilaha illallah, la
إله إلا الله لا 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 إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله عليه سلام الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Fatiha mai abubuwan lawu sha ɗaya salatin fati 10 saboda shehul islam. Fatiha mai abubuwan lawu salatin fati 10. Ajar kursi da ilahi. Salatin fati. Salatin fati. Salatin fati. Salatin fati. قاتل وأغلق الخاتم Salatin fati.